Les amis, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo inchallah غادي نحاولوا نشرحوا les incoterms ديال لا شامبر كوميرس انترناسيونال فيرسيون 2020. هاد لا فيديو يا الخوت غادي يكون ديديي بالنسبه لي ستاجير كوميرس تي اس سي ديال تازا. الوغ les incoterms شامبر كوميرس انترناسيونال 2020. on va lire définition ومن بعد غادي نحاولوا نشرحوا. Incoterm international commercial terms. Ce sont des termes commerciaux qui rétablissent, dans le cadre d'une transaction internationale, les obligations réciproques de l'acheteur et du vendeur au regard des risques, des frais et des documents. في هذه الديفينيسيون الخوت كيقولوا لنا بان لي زانكوتيرم هما واحد المصطلحات ديال التجاره الدوليه اللي كتحدد العلاقات والالتزامات المتبادله ما بين المشتري والبائع في المعامله الدوليه بما يتعلق في المخاطر والتكاليف والمستندات. ندوزو دابا لي زوبجيكتيف دي زانكوتيرم. من بين بروميير اوبجيكتيف ديال لي زانكوتيرم كيكون هو ديفينير لي دروا اي اوبليغاسيون دو ليكسبورتاتور اي لامبورتاتور. هنايا كيقولوا لنا كنحددوا الحقوق والالتزامات ما بين المصدر والمستورد. كل واحد بسبيل المثال لاشتور شنو هما الحقوق اللي كيكونوا عنده وشنو هما الالتزامات اللي كيكونوا عنده. عاوتاني بالنسبه للبائع شنو الحقوق اللي كيكونوا عنده والالتزامات اللي كيكونوا عنده. لا دوزيام اوبجيكتيف ايفيتي لي مال طونسيون اي لي ريسك دي كونفلي. هي كنحيدوا داك سوء الفهم اللي يقدر يوقع ما بين المشتري والبائع ولا داك المدابزه اللي كيكون ما بيناتهم لي كونفلي الصراع اللي كيكون ما بيناتهم. ولوبجيكتيف الثالثه هي ايتيليزي ان لونغاج كومان. هي كنستعملوا واحد اللغه موحده. كيف كتعرفوا ما بين البائع والمشتري كاين واحد الاختلاف ديال اللغات. هاد لي زانكوتيرم هادو وحدوا لنا اللغات. مثلا انا كاين في المغرب محدي امبورتاتور ياك وكاين واحد ليكسبورتاتور بسبيل المثال كاين في الشينوا. انا ما غاديش نقدر نفهمو كيهضر بالشينويه. فهمتوا كيفاش؟ الور باش نتوحدوا انا وياه في هاد لي زانكوتيرم جاو لنا باللغه الانجليزيه. ولا عاوتاني هو داك الشينوي ما غاديش يقدر يفهمني حيت انا كنهضر بالدارجه المغربيه راه ما غاديش يفهمها هو الدارجه المغربيه. داكشي علاش جاو هاد لي زانكوتيرم باللغه الانجليزيه باش يسهلوا التعامل ديالنا انا وياه. ندوزو دابا نشرحوا هاد لي زانكوتيرم. الور نزيدو نكبرو شي شويش باش يبان لكم هادشي مزيان. الور ليكس ووركس هي اكس ووركس ا لوزين. شنو كتقول لنا هاد لانكوتيرم هادي؟ L'usine a lieu convenu. Le fournisseur prépare la marchandise, l'emballe selon l'accord conclu avec le client et l'a mis à la sortie de son stock d'usine. شنو كيقولوا لنا هنايا يا اصدقاء؟ بمعنى ان هاد لانكوتيرم هذا يقولوا لنا بان البائع شنو كيدير؟ كيوجد السلعه ديالو ياك وكيدير لها لومبالاج ياك وكيزيد عليها الكونديسيونمون وكيحطها قدام الباب ديال المصنع ديالو. وها هي الاصدقاء واحد الصوره توضيحيه. مثلا ليكس ووركس ها هي شنو كيدير البائع؟ شنو قلنا؟ كيدير لا فالور دو مارشانديز ديالو ياك كيشد السلعه ديالو وكيدير لا لومبالاج وكيدير لها الكونديسيونمون وكيحطها فين قلنا قدام باب المصنع ديالو. ها هي السلعه هنايا فين محطوطه قدام باب المصنع. وهاد ليكس ووركس كنعبروا عليها بهاد العلاقه التاليه. ها هي ليكس ووركس كندير لا فالور دو مارشانديز ياك ولا مارج بينيفيسير بيان سور كنزيدو عليها. من بعد كنديروا شارج غولاتيف ا لومبالاج. وهذه هي العلاقه ديال ليكس ووركس. انا غادي نزيد نخلي لكم هنايا واحد العلاقه اخرى اللي كتسمى ديال ليكس ووركس. هي لا فالور دو مارشانديز زائد لا مارج زائد لومبالاج زائد الكونديسيونمون زائد الماركاج ولا الفيلماج. الفيلماج الخوت وهي داك اللصقه اللي كنزيدو كندوروها على الكرتون بحال ما هكا. وسمعوني الخوت مزيان فين ما تسمعوا هاد المفردات هادو ديال لا فالور دو مارشانديز ولا مارج ولومبالاج والكونديسيونمون والماركاج والفيلماج دائما دخلوهم في ليكس ووركس. بقاو عاقلين عليهم مزيان دائما كيدخلوا في ليكس ووركس. ندوزو دابا ثاني انكوتيرم اللي هو الاف سي ا فري كاريد نامد بليس فرانكو ترانسبورteur lieu convenu. Le vendeur payera donc le chargement, le préacheminement, les frais de douane à l'export. بمعنى هنايا شنو كيزيد عليه الفوندور هاد الاف سي ا؟ كيزيد عليه بري اشومينمون هو داك الترونسبور هو داك الكاميون اللي غادي يوصل لنا السلعه. كنزيدو عليه لي فري ديال الديوانه ياك. من بعد لي فري ترانزيتير مثلا ها انتما كما كنشوفوا هنايا ها هي الاف سي ا شنو فيها الاكس ووركس داكشي كامل اللي قلناه ديال لا فالور مارشانديز والماركاج والومبالاج والكونديسيونمون
وفيلماج هادو كاملين كيدخلوا في ليكس ووركس كنزيدوا عليه البري اشومينمون والدوان ولي فري ترانزيتير. كما تشوفوا هنا. ندوزو لدابا عاوتاني ثالث انكوتير اللي هو اللي هو الفاز. نشوفوا شنو كتقول لنا الديفينيسيون ديال الفاز. C'est le troisième incoterm phase, frais à longue ship, franco le long du navire. Port d'embarquement convenu, la responsabilité du vendeur consiste à mettre la marchandise au quai de longue du navire. Il assure les frais exigés par FCA, lequel doit ajouter le passage portière, la manutention portuaire, le groupage ou le dégroupage et les frais portières facturer la totalité des frais du client. بمعنى هاد ديفينيسيون كتقول لنا بان الفوندور خصو يدير لا مارشانديز او كي دو نافير. لو كي دو نافير هو جنب الباطو، فهمتوا كيفاش؟ ها هي او كي دو نافير. هنايا خصو يدير لا مارشانديز ياك في هاد الجهه هادي. هنايا هادي هي الجهه ديال لو كي دو نافير، خصو يهز السلعه ياك ويديشارجيها ويحطها في لو كو دو نافير، وكيزيد عليها بيان سور داكشي ديال الاف سي ا، هادشي كامل ديال الاف سي ا. وعاوتاني il doit ajouter le passage portière de départ ولا مانيتونسيون بورتيير. فهمتوا كيفاش؟ نشوفوا الغولاسيون ديالها. ها هي الفاز هي الاف سي ا ياك، كنزيدوا عليها ديشارجمون او بور او كو دو نافير او كي دو نافير زائد الباساج بورتيير دو ديبار. ندوزو لدابا رابع انكوتيرم اللي هو الفوب. الفوب شنو كيقول لنا؟ لو فوندور دوفرا s'occuper de l'embarquement de la marchandise. هنايا في هاد الديفينيسيون كيقول لنا بان البائع كيزيد يتكلف بلومباركومون. لومباركومون هي كيشد داك السلعه وكيحطها في الباخره، هذه هي لومباركومون. ولا بعض المرات كتسمعوا الاكوناج. غير الاكوناج سي مو كنقولوا تكنيك، فهمتي كيفاش؟ ملي تسمع اكوناج ولا امباركومون عرفها هي حنايا كنشدوا داك السلعه وكنحطوها في وسط الباطو وكنعبروا عليها بهذه العلاقه التاليه اللي هي الفوب كتعطينا هي الفاز ياك، كنزيدوا عليها امباركومون ولا اكوناج. وها نتوما كما كتشوفوا في هاد الالستراسيون اللي كنشوفوا هنايا الفوب، ها هي كنشدوا السلعه ديالنا ياك وكنحطوها في وسط الباخره. فهمتوا كيفاش؟ ها هي كما كتشوفوا هنايا. ندوزو لدابا خامس انكوتيرم اللي هو سي اف ار لو كو اي فريت. سي اف ار كوست اند فريت، coût et fret, le lieu de destination convenu. Le vendeur payera le fret de navire. بمعنى ان هذا الفوندور هذا كيأدي الثمن ديال الترونسبور برينسيبال، الثمن ديال الرحله. وها نتوما ندوزو للتصويره ديالنا. ها هي سي اف ار شنو كتعني لنا؟ ها هي حطينا الفوب، حطينا السلعه، حطيناها في وسط الباطو ياك. دابا هو الباطو غادي، فهمتي كيفاش؟ ها هو الباطو كتعني غادي، هو ترونسبور برينسيبال. هذا هو سي اف ار. شنو كتعني سي اف ار؟ بلوتو هاد سي اف ار كيكون ماريتيم. مور عاوتاني سي اف ار كيجينا واحد لانكوتيرم اللي هو اخر سميتو سيف، كوست انسيرنس اند فريت لو كو اسيورونس اي فريت. هاد الانكوتيرم هذا اخوتي حتى هو كيكون ماريتيم. شنو كيقول لنا؟ دون سو كا دو ماريتيم لو فوندور سوكوبورا دو بايمون دو لاسيورونس. بمعنى بان هاد لانكوتيرم ديال سيف كنزيدو عليه لاسيورونس. ها نتوما باش نشوفوا التصويره ديالنا. ها هي السيف ياك، من بعد ما درنا الفوب درنا امباركومون ديال السلعه ديالنا، حطينا السلعه ديالنا في وسط الباطو، زدنا عاوتاني عليه السيف سي اف ار. بلوتو سي اف ار هي داك الترونسبور برينسيبال، الباطو مشى كيمشي في البحر. من بعد شنو اخر؟ السيف هو هنايا، هو السيف كنزيدو عليه لاسيورونس. داك السلعه ديالنا مثلا تقدر تغرق في البحر ولا شي حاجه، فهمتوا كيفاش؟ اللهم نخلصوا عليها لاسيورونس. هاد السيف قدر يكون فاكولتاتيف ما بين الفوندور ولا شوتور. الور السيف كنعبروا عليه بهاد العلاقه سي اف ار زائد لاسيورونس، بهاد العلاقه هذه اللي كتشوفوا هنايا يا اصدقاء. ندوزو لدابا التاسع انكوتيرم ديالنا اللي هو DAP, delivered at place, rendu à lieu de destination. Le vendeur livre la marchandise dans un lieu de destination convenu. Ce lieu peut être le terminal, un entrepôt dans le terminal, des locaux de l'acheteur ou n'importe quel convenu, sans déchargement de moyens de transport de post-acheminement. هنايا اخوتي في هاد الديفينيسيون كيقولوا لنا بان
لوبليغاسيون اللي عند الفوندور شنو كيدير؟ غندوزو ليماج ديالنا. لوبليغاسيون اللي عند الفوندور كيقول لنا بانه هو كيهبط السلعه، ها هي التاب، كيشد السلعه اللي كانت في الباخره وكيهبطها وكيدير لها الباساج بورتيير، ياك هي كيدوزها وكيزيد عليها البوست اشومينمون. البوست اشومينمون هي داك كيديرها في الكاميون، ياك كيشارجيها في الكاميون ويديرها في الكاميون ويوصلها لواحد البلاصه، ياك ولكن عاوتاني ما كيديشارجيهاش، ما كيديشارجيش داك السلعه. بيان سور كنزيدو عليها لي فري ترانزيتير. هذه هي الشرح ديال لانكوتيرم ديال الداب. ندوزو دابا لانكوتيرم اللي مور الداب اللي هو دي بي يو. دي بي يو كتعني لنا هي delivered at place loaded, rendu à lieu de destination, déchargé. Le vendeur livre la marchandise dans le lieu de destination convenu en tout déchargeant la marchandise du moyen de transport. فهاد الديفينيسيون يا خوتي شنو كيقولوا لنا؟ كيقول لنا بان الفوندور كيصدر المارشانديز، ليفر المارشانديز في واحد البلاصه، لو ليو دو ديستيناسيون كونفوني اون تو ديشارجون لو مارشانديز، هي كيديشارجي داك السلعه وكنعبروا عليها بلا هاد العلاقه، هي الداب، ياك من بعد ما كيدير الديباركومون، شارجمون، البوست اشومينمون والباساج بورتيير داريفي بلوتو، وزيد عليها فري ترانزيتير، كيزيد عليها هاد الفوندور كيزيد عليها ديشارجمون ديال البوست اشومينمون، كيديشارجي السلعه اللي في الكاميون. هذه هي دي بي يو. اخر انكو تيرم غادي يجينا اللي هو دي دي بي اللي كيعنينا ديليفرد دوتي بايد. لونجلي ديالي بشكل rendu delivered دوتي paid, rendu droit d'acquitter. Dans ce incoterm, le vendeur s'occupe de toutes les opérations, y compris les formalités de droit de douane. Ne contient pas l'obligation de déchargement. بمعنى انها دي دي بي شنو كيقولوا لنا هنايا؟ كيقولوا لنا بان الفوندور سوكيب تو لي زوبيراسيون، كيتكلف بجميع العمليات، كيزيد عليها غير الديوانه لي دروا دو دوان. صافي هادشي اللي كاين. وقال لك عاوتاني نو كونتيان با لوبليغاسيون ديال ديشارجمون، قال لكم ما كيكونش عنده داك لوبليغاسيون ديال باش يديشارجي السلعه. هذا هو لانكوتيرم ديال دي دي بي.